معقول يكون عزمي؟ ماله بالعادة يجي بهالوقت. المهم إذا كان هو ما يحس إني هون. ما بظن، بس إذا كان هو تخبى أنت هون. افتحي، أنا غريب. خير غريب، شهد رياض فيهم شيء؟ حماتي صاير لها شيء؟ لا، أنا يلي فيني شيء. أنت ليش عم توهميني إنه عزمي جوا وحاطة العلامة برا؟ نسيت شيء لبعد ما راح عزمي. كذابة و60 كذابة، ومن سوء حظك إني من شوي لمحته لعزمي بيك برا. أنت ليش ما بدك تشوفيني؟ قلت لك نسيت، هي علينا. شو بدك أنت هلا؟ بدي أعرف شو اللي استفدناه من أول القصة لهلا، وشو اللي استفدناه من اللي عملته البصارة. ما بعرف ما بعرف، قلت لك تطول بالك علي شوي. لأيمت بدي طول بالي؟ لأيمت؟ بدي شيء يضمن لي إنك ما عم تضحكي علي. خلص انت مر لعندي بكره وانا بشوف شو بقدر اعطيك. ما رح تحسني تعطيني شيء، يلي بيعطيني اياه عزمي بيك قد اللي بدك تعطيني اياه ب10 مرات. اوعك تخرب علي غريب، اوعك. بيصير مثل ما بدك بيصير، بس ياسمين انت لازم تريحيني لاحسن ريحك. اطرح روحك من حلقك. العمى شو ما عندك ناموس انت؟